بكم إخواني مرة أخرى على قناتكم قناة التطبيقات بامتياز قناة إنفوسيك لابس، وبالعودة إلى إخواني إلى كورس البايثون للمبتدئين، أو بالأحرى تمارين البايثون للمبتدئين. سندخل إلى تمارين اليوم وننظر ماذا يخبئ لنا الفيديو دون ما زيادة أو نقصان. فقط ادعمونا بالاشتراك بالضغط على القناة والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد إخواني، والضغط على لايك للفيديو هذا وكل الفيديوهات إن شاء الله تعالى إذا أردتم وأعجبكم المحتوى، وكذلك التعليق في صندوق التعليقات أسفل الفيديو إخواني. ننتقل هنا إلى التمرين الأول. يقول اكتب برنامج يقوم بتكرار 10 أرقام الأولى ومع كل تكرار يطبع لي الجمع، ثم يطبع لي الرقم الحالي زائد الرقم الذي قبله. إخواني كيف سنقوم بهذا؟ سنقوم به عن طريق الحركة أو الحلقة التكرارية فور. هذه الحلقة التكرارية التي تقوم لنا بتكرار رقم معين أو بتكرار نص معين أو بتكرار شيء ما دون ما توقف أو يتوقف بوجود شرط من الشروط التي يقبلها هذا أو هذه الحلقة التكرارية. وسأقوم بشرح هذا الأمر وهذه الحلقة التكرارية باستفاضة إن شاء الله تعالى في الكورس القادم، وهو شرح أساسيات البايثون. سنقوم أولا بوضع أوقفوا إخواني الفيديو وحاولوا أن تحلوا التمارين بأنفسكم. سأقول له previous، هنا number سيساوي، هنا سأضعه يساوي 0. سأتي إلى هنا وأقول له print. الذي أفعله سأقول الفور سأسميها x in range. ماذا سأسمي؟ أين الرينج؟ سأضع الرينج 10. نعم الرينج 10. سأتي هنا وسأقول ال previous number ستساوي لنا 0 في الأول إخواني. نعم ستساوي 0. ثم سأتي هنا وأقول ال current number، ثم آتي هنا وأخرج وأسميه ال x. نعم x. ثم سأتي هنا وأقول ال previous number. ماذا سأسميه؟ سأسميه لأنه هو previous number. نعم. وآتي إلى هنا وأقول له الصم الحبيب سيساوي ماذا إخواني؟ هل تعلمون ماذا سيساوي؟ هذا خطأ هنا. نعم previous سيساوي هنا. نعم سأتي إلى هنا وأقول له أوقفوا الفيديو وحاولوا أن تجدوا الحلول بأنفسكم إخواني. أوقفوا الفيديو وحاولوا أن تجدوا الحلول بأنفسكم. هنا يبدأ بالإكس. نعم. وسأتي إلى هنا وأقول له الصام. إن لم تستفرغوا الوسع في التمارين فلن تتعلموا صدقوني، لأن البرمجة هي ذكاء إخواني وليس حفظ. من يقول لك احفظ البرمجة فهو يضحك عليك. البرمجة لا تحفظ إخواني. ثم سأقول له هل هذا سننظر 0 زائد 0 يساوي 0. 0 زائد، نعم هنا يساوي، هنا يجب أن تساوي الإكس. هنا إكس في الأول 0. 1 زائد 0 يساوي 1. نعم. 2 زائد 0 لا يمكن إخواني. هناك شيء ما خاطئ هنا سيبدأ بالصفر. هنا لماذا لا ندع هذا 0؟ نعم لأنه سيبدأ بالصفر سأدعه 0. هذا نعم. الرقم الحالي الصم يساوي previous number الذي يساوي 0 زائد x. ما بالك؟ ستساوي أنت الإكس. سيأتي هنا previous number current number سيكون x سيساوي لنا ماذا؟ سيساوي الإكس. سيبدأ من 0. 0 زائد 0 سيساوي 0. 0 هنا زائد 0 هنا سيعطيني 0. ثم سأتي إلى هنا وأقول له previous سيساوي الإكس. هنا لقد وجدت الخطأ. 0 و0. 0 current number هو 0 الرقم الحالي. إذا وضعنا له previous number 0 سيعطيني 0. 1 زائد 0 الذي هو previous number هذا سيساوي 1.
هنا 2 - 1 ستساوي 3 لأن هنا previous number كما ترون هو 1. هنا سيصبح previous number هو 2 3 زائد 2 5 4 زائد 3 7 وهكذا دواليك. والتمرين الأول في مهب الريح وقد وجدناه صحيحا. اكتب برنامج يقوم أو يقبل من المستخدم string نص ثم يطبع لي هذا النص الذي أدخله المستخدم يعني مؤشر زوجي أو مؤشر أو رقم زوجي للمؤشر أو هكذا even index number أو رقم زوجي مؤشر، بمعنى أنه إذا أدخل هذا الباين نيتيف لن يطبع إلا الأرقام الزوجية التي هي في هنا p تساوي تعادل 0، الواي تعادل ماذا؟ تعادل 1 رقم فردي لن يطبعها. الآن زوجي تعادل 2 سيطبعها، اي 3 لن يطبعها، تي 4 سيطبعها وهكذا دواليك. كيف ذلك؟ أوقفوا الفيديو وحاولوا أن تجدوا الحل إخواني. سأقول له string سيساوي ماذا؟ input سيساوي input. أدخل لي سأقول له enter a string ثم سأتي إلى هنا وأقول له هكذا، ثم سأتي وسمي متغير سأضعه على اسم القناة. هذه المرة سأقول له labs، سأسميك أيها اللابس الجميل string. لا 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 ماذا تفعل؟ ثم سأقول له نقطتان هكذا يمكنني هاتين النقطتين، يعني أنك لا تكتب لي إلا الرقم الزوجي في هذا string. ثم سأقول له print هكذا، ثم سأطبع الانفوسيك لابس، ثم سأنظر هل صحيح أم لا. عفوا، مسألة تنظيمية، سأضع النقطتين فقط كشيء من الشياكة. سأقول له pay native ثم سأضع هكذا، سيكون pay native. أنتم ترون أنني لا أشرح إخواني لأن هذا الكورس ليس للشرح، وإنما هو إخواني تمارين وفقط. من عنوانه تعلمون محتواه، والشرح بالاستفاضة قادم إن شاء الله تعالى في القناة. فقط لا تنسوا الاشتراك والضغط على الفيديو للإعجاب وكذلك التعليق. هنا إخواني يقول لنا التمرين الثالث، لأن التمرين الثاني قد أنجز بسلام. يقولون التمرين الثالث اكتب برنامج بايثون يحسب لنا عدد الأيام ما بين تاريخين، التاريخ الأول والتاريخ الثاني. كيف سنقوم بهذا؟ أوقفوا الفيديو إخواني وحاولوا أن تجدوا الحل بأنفسكم. هذا موجود أظنه في date time. import dates. نعم date. ثم سأتي إلى هنا أقول له L يعني بمعنى، أو سأضع له first بمعنى first. سأقول له date سيساوي الديت. هذا الديت سأخذ هذا الديت الفيرست ديت سيساوي لي هذا الديت، وسنرى هل هذا الذي سأكتبه صحيح. واللاست هنا date ستساوي الديت أنت. سأتي إلى هنا وأخذ هذا الديت هكذا، ثم سأطبعها هنا، ثم سأضع متغير لن أسميه هذه المرة، لا تخافوا لن أسميه على اسم القناة output. ثم سأقول يساوي ماذا سيساوي؟ يساوي first date minus last date. ثم سأتي إلى هنا وأقول له print، ثم سأقول له output point ماذا days. إخواني سننظر هل هذا صحيح الذي فعلته أم لا. نعم إخواني 9 تنقصني days هنا. لا عليكم، سأخذ هذا سأخرجها كما يريدها، لا تخشوا شيئا. سأقول هنا كذا مسألة التمرين صحيح، فقط سنضيف هذه الأمور كما أقول دائما لمزيد شياكة لا أقل ولا أكثر، ولكي نطابق فقط الخارج مع الخارج. output 9 أيام كما ترون إخواني كما هو هنا. التمرين الرابع يقول لي اكتب
برنامج يظهر لي الكالندر أو التقويم الشهري. كيف سنقوم بذلك؟ عندنا أظنها from calendar. نعم هي كذلك، لا أظنها نعم from calendar، لا أظنها from calendar. سأقول لها import وكفى. import calendar. نعم سأتي إلى هنا، سأقول لليوزر مثلا input. سأقول لليوزر يا إخواني input. نعم سأقول له input أدخل لي. سأسميه هنا، ماذا سأسميه؟ سأسميه المانث. ما رأيكم أن نسميه المانث؟ سأسميه فقط M. أقول له enter month. نعم للعلم إذا وضعت هنا سيميكالون في الأخير كالسي فإنه يقبلها في البايثون، وسنرى ذلك إن شاء الله تعالى في الشروحات على لغة البايثون. سنقول له هنا enter year. نعم إخواني enter year. ثم سآتي إلى هنا وأقول له هكذا، ثم سآتي إلى هنا وكيف سأخرج الأمر. سأقول له print. ما رأيك أن نضع المانث الام أو الام هكذا. نعم point. ما رأيك calendar؟ لا نضع الكالندر، أظنها الكالندر هكذا point m إخواني point month. نعم ثم سأضع الام. بايثون جميلة تخرج لك دون ما تعب، تخرج لك يعني ما تريد. سأقول لها الإجراج الواي عفوا، ثم سأقول أدخل المن كما أقول دائما أشياء كمطلوبة. هنا سأدخل لك stop and run. نعم سأدخل لك مثلا شهر أكتوبر 10 أكتوبر 1993. ما رأيكم؟ وننظر خطأ ما هنا إخواني. ما رأيكم أن نضع الواي هنا ونضع من ورائها الام وننظر هذه المرة. تعال قل لي ماذا تريد؟ 10. نعم سأدخل 10 1993. ما زال الخطأ يتطرق إلى ما أفعله. ثم سأقول له أين الخطأ؟ يقول لي أين نقرأ لننظر أين يوجد الخطأ وكيف سنقوم بذلك إخواني. نعم يقول لي الكالندر. سوف أرى الخطأ هنا. نعم لقد وجدت الخطأ إخواني. نتعلم. ماذا نتعلم؟ أول شيء يجب أن نقرأ الكود. ماذا يقول للكود؟ المنث. ثم آتي إلى هنا not string must be integer or slice not string. نعم أحبك يا البيشارم، أنت توضح لي أنا ناس هنا. هذا لأنه يخرج by default، يخرج string by default. سأتي وأقول قبضت عليك حبيبي الخطأ وأظنني احذف لي هذه. سأقول له 10 1993 انتر. نعم أخيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ازددت أنا هذا بالأحرى هذا تاريخ ميلادي إخواني أكتوبر 1993. ازددت في 23 منه، يعني ازددت بيوم السبت. سنرى تاريخا آخر إخواني. ما رأيكم أن نرى تاريخ 20؟ نرجع إلى الوراء كثيرا 1918.
لم يرد أن يخرج لي هذا التاريخ. ماذا به؟ أظنه بعيد جدا وغير نضع تاريخا آخر. أريد أن أرجعه إلى إلى سنوات خلت ثم نضع. نعم هذا موجود. أما 1917 للأسف فإنه غير موجود في يعني في مكتبة الكالندر للأسف. فقط موجود 2017 لأن لغة البايثون أظنها لم تؤسس إلا في 2002 أظنها أو 2003. كيف بها سترجع إلى 1918؟ كما ترون هنا 12 2017 لنرى يوم السبت بماذا أتى في الاثنين وأتى في 16 وأتى في 9 و23 والعشرون. دائما إخواني كما ترون هذه هي التمارين وقد تم إنجازها. لا تنسوا كما أقول دائما الضغط على الاشتراك للاشتراك في القناة إخواني وتفعيل الجرس الطنان لتطنطنكم ويصلكم كل جديد. سامحوني على هذا المصطلح الغير موجود أظنه في اللغة العربية رغم أنها تحتوي على 12 مليون كلمة. لا تنسوا الإعجاب إخواني والضغط على زر الاشتراك ليصلكم كل جديد والضغط على الإعجاب للفيديوهات وكذلك التعليق أسفل الفيديوهات إخواني. فتعليقاتكم تحفزني وتزيد من وثيرة عملي. دمتم في رعاية الله وحفظه وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله تعالى على قناتكم التعليمية التطبيقية قناة InfoSec Labs.